السلام عليكم، شلونكم حبايبي؟ ان شاء الله تكونون بخير. اليوم حبيت اقدم لكم الدولمة بالفرن، طريقة مبتكرة. واول شي وياي هنا الخضرة، وتطلع لك اياها كامل هيك اللب وهي تخفف، بس يبقى خشن، فاقعد ارجع اعيد عليه واسويه على هاي بهاي الطريقة. حطيت والدتي معدنوس، حطيت لحم حسب الرغبة، ضلوع او اي لحم عندكم تحبون فيه. راح اخلي نص العلبة، وراح اخلي شوية زيت زيتون بالمي. انا اقدر حبايبي البس جفوف وعندي، بس ومن هذا الشيء انا احافظ على البيئة واحافظ على الكائنات اللي ويانا، لان الله راح يحاسبنا على درجة 100 ساعة بالفرن وتقريبا 40 دقيقة. حبايبي الدولمة بعد القلي.